السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. grade 4، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنكمل حل exercise unit 2 concept 2.1. هنبدأ النهاردة في lesson 3. طبعا يا ريت كل اللي شاف الفيديو بتاع lesson 3 يكون شافه كويس وذاكره ويبدأ يحل معاه، هيبقى سهل عليه أوي جدا الحل بعد ما يشوف الفيديو بتاع شرح الدرس. واللي ما شافوش يا ريت يشوفه عشان يبقى فاهم كويس أوي اللي احنا بنقوله. تمام يا ولاد؟ طيب قبل ما نبدأ كده الحل، بفكركم كلكم ان انتوا تعملوا شير، سبسكرايب، لايك للفيديو، وتكتبوا لنا اي كومنت حلو كده منكم. واحنا عايزين القناة تكبر، فوروني بقى كده جريد 4 هيكبر القناة ازاي وهيخلي قناة درس يوم بيوم فيها مشتركين كتير. فيا ريت والله سنة رابعة تعملوا الكلام ده قبل ما تنسوا. تمام؟ يلا. Question number 1. All the following are examples of acting forces except number A. Kicking a ball, B. Pressing a button, C. Listening to music, D. Lifting up a bag. كل دول يعتبروا forces ما عدا ايه؟ فعلا ما عدا listening. listening دي مش محتاجة force. اوكي، ما قلناش عليها خالص واحنا بنشرح listen. Number 2. When you sit on a chair, the force of gravity is what and holding you in that chair. لما اجي اقعد على كرسي، الفورس بتاعت الجرافيتي بتعمل ايه وبتمسكني على التشير، يعني هي بتبقى مثبتاني على التشير. Number A. Pulling you upward، بتشدك لفوق. Pulling you downward، بتشدك لتحت. pushing you upward، بتزقك لفوق. pushing you downward. طبعا اول حاجة احنا قلنا الجرافيتي زي ما احنا كده شرحنا في الليسون، عشان كده افكركم تاني لو ما شافش الدرس لازم يشوف الفيديو بتاع الشرح. قلنا اول حاجة الجرافيتي دي بولينج، وبتبقى بتعمل بولينج للأوبجكت downward. يبقى هنا دي الانسر بتاعتي يا ولاد number B. number B. طيب نكمل. Number 3. What is the name of the force that makes a ball in the air fall down to the ground؟ ايه هي الفورس اسمها ايه اللي بتخلي البول تنزل تحت فين وهي طايرة في الهواء تنزل على الأرض؟ friction، gravity، sound، light. ها حبايبي كلنا اللي اتفرجوا على الفيديو تبقى gravity. gravity. برافو. طيب number 4. Which of the following will cause an object to move؟ أني واحدة بدولت هي اللي هتخلي الجسم اللي عندي ايه يتحرك؟ number A. balance forces، number B. unbalanced forces، number C. sound energy، number D. light energy. طبعا احنا هنا ملناش علاقة خالص بالانرجي، دي أول حاجة، يبقى أنا هستبعد الانرجي خالص. طيب تاني حاجة قلنا balance force دي بتخلي البادي doesn't move، يبقى أنا هنا معنديش غير مين؟ unbalanced. unbalanced. okay. Question number 5. Two equal forces act at the same time on a stopped object but in opposite directions. Which sentence describes the object's motion؟ هنا عندي اتنين فورس بيكونوا متساويين وبيأثروا في نفس الوقت على جسم ايه واقف، لكن الاتنين بيتحركوا في اتجاهات ايه عكس بعض. فأي حاجة من دولت هتبقى صح. number A. the object's speed increases، السرعة بتاعت الأوبجكت هتزيد. number B. the object's speed increase، السرعة بتاعته هتقل. number C. the object's speed doesn't change، سرعته مش هتتغير. يعني هنا سرعته ازاي مش هتتغير إذا كان هو أصلا واقف؟ فطبعا
هو مادام واقف اوكي والاي فورس بتاعته equal يبقى هو مش هيتحرك اصلا، يعني A و B و C هيعتبروا wrong لان هو هيبقى doesn't move. يبقى هي الإجابة بتاعتي هتبقى number A D. ليه؟ عشان احنا قلنا هنا ان هو two equal forces و opposite direction، اتنين فورس وبيتحركوا في اتجاهات مختلفة، يبقى معنى كده ان ديت balanced force. واحنا قلنا لما يكون عندي balanced force بتبقى الأوبجكت بتاعي ايه doesn't move. Question number 6. The force that tries to stop an object moving on a surface is called. الفورس اللي بتخلي الأوبجكت يقف اسمها ايه؟ gravity، friction، push، pull. احنا قلنا الجرافيتي دي بتعمل على البولينج، تمام، والبوش والبول بيخلوا البودي يتحرك. يبقى مين بقى اللي بتساعد البودي ان هو يحصل له ستوب؟ طبعا مين؟ الفريكشن، الاحتكاك. طيب question number 7. question number 7 بيقول لي ايه؟ There is a force between the car's tires and the road that decreases its speed gradually. في أنهي نوع من أنواع الفورس ما بين الكاوتش بتاع العربية والطريق، يعني الأرض بتاعة الطريق، ودي الفورس دي بتقلل السبيد، السرعة بالتدريج. friction، gravity، push، pull. طبعا friction. خلاص، لأن احنا قلنا هي الفريكشن اللي بتعمل decrease للسبيد، وهي اللي بتبقى ما بين الكاير تايرز ورود. Number 8. Which of the following sentence describes the friction force؟ أنهي واحدة جملة من الجايين دولت بتوصف الفريكشن فورس، قوة الاحتكاك. Number A. It pulls objects towards the ground. بتشد الأوبجكت ناحية الجراوند، طبعا wrong. B. It pushes object away from the ground. بتزقهم بعيد عن الأرض، طبعا برضو wrong. Number C. It slows down or stops object in motion. دي صح، بس لازم نكمل قراية علشان ممكن ألاقي حاجة تانية صح أكتر. Number D. It doesn't affect object in motion. ما بتأثرش على الحركة بتاعة الجسم، طبعا هتبقى number A C. اوكي، ده كده page 12. هنبدأ بقى في page 13 مع بعض. Both right and wrong. both right and wrong. Number 1. Unbalanced forces cause a change in the object's motion. هنا بيقول لي إن unbalanced force بتسبب الأوبجكت إن هو يتحرك، طبعا right. Number 2. When a car crashes into a wall it will not stop. يعني لما عربية تخبط في حيطة مش هتقف، لا أكيد طبعا هتقف، يبقى ده wrong. Number 3. Sometimes it's easy to observe the force that stops an object. يعني في بعض الأحيان بيبقى سهل علينا إن احنا نشوف الفورس اللي هي بتعمل عملية إيقاف للحركة بتاعة الأوبجكت، طبعا right. Number 4 زي ما احنا كده شوفنا الوول. Number 4. When a car runs out of fuel on a flat road its speed increases gradually until it stops. لما البنزين بتاع العربية يخلص وهي ماشية على طريق، تمام، السبيد بتاعتها بيحصلها increase، بتزيد السرعة بتاعتها بتزيد بالتدريج لغاية ما تقف، طبعا wrong. السبيد بتاعتها بتحصلها ايه؟ decreases not increases. okay. Number 5. Friction force always slows down or stops the motion of moving objects. هنا بيقول لي إن الفريكشن فورس على طول بتعمل يعني بتقلل وبتوقف الحركة بتاعة الأجسام، right. okay. Number 5 هتبقى right. Number 6. Friction force slow down the motion of a satellite in the space.
of course إيه no. هنا بيقول لي إن في احتكاك بيقلل السرعة أو الحركة بتاعة الأقمار الصناعية الموجودة في السبيس الفضاء. طبعا أصلا السبيس there is no air، مفيش هوا، مفيش أي حاجة. سبيس بنقول عليه فضاء، فراغ. فطبعا هنا مش هيبقى فيه أي حاجة، فمفيش أي حاجة بتعمل فريكشن بتحتك بمين؟ بالساتلايت. خلاص، عشان كده أصلا مفيش في السبيس فريكشن. Number 7 unbalanced force keep an object in its place without moving. إن الفورس اللي هي الغير متوازنة بتخلي الجسم أو بتحافظ على الجسم في مكانه من غير أي moving. غلط طبعا، لأن احنا قلنا ال unbalanced force بتبقى بتسبب movement لمين؟ للأوبجكت. Corrected underline word. Number 1 when you jump up the force of friction pulls you back to the ground. لما بتنط لفوق الفورس بتاعت ايه؟ طبعا هنا friction غلط. الفورس بتاعت ايه؟ بتشدك تاني لتحت ناحية الأرض. مين اللي بيعمل pulls down to the ground؟ يلا بسرعة. برافو، gravity. نكتب كلنا gravity. Number 2 the rope in the tug of war game may not move towards any team if the both teams push with the same force. هل هما بيعملوا push؟ لا طبعا هما بيعملوا ايه؟ pull. Okay. Number 3 moving objects stop when a force of the same amount is applied to it in the same direction. هل الأجسام هتفضل واقفة لما يكون في فورس من نفس القوة بتأثر عليه وفي نفس الدايركشن اللي هو ماشي فيه؟ طبعا لا، عشان قوة فورس توقفك لازم تكون equal للفورس اللي بتحركك، ولازم تكون ايه؟ in opposite direction. يبقى هنا بدل كلمة same direction، هنا بدل كلمة same direction نكتب ايه؟ opposite direction. Okay, question number 4 if the car turns out of fuel its speed increases. لو الكار الفيول بتاعها البنزين بتاعها خلص، معنى كده ان السرعة بتاعتها هتزيد. طبعا هشيل increases and we write decreases instead of increases. هنكتب decrease بدل مين increase. The motion of a car is opposite by the gravity of air. الموشن بتاعة العربية خلاص بيكون معاكس ليها الجرافيتي. طبعا غلط. مين اللي بتبقى in opposite direction للموشن؟ حبايبي اللي شوفنا الفيديو والشرح بتاعه يجاوبوا بسرعة. برافو، friction. يبقى أنا هشيل كلمة gravity واكتب بدلها ايه؟ friction force. تمام يا حبايبي؟ طيب نروح بقى الكويستشن اللي بعده. الكويستشن اللي بعده بيقول لي write the scientific term، يعني هكتب اسم الحاجة اللي هو هيوصفها لي في السنتنس. Number 1 it is a push or pull that is applied to an object causes it to change its position. يعني هي يا إما تبقى push أو pull. بدم قلنا يا إما تبقى push أو pull وبتسبب change في البوزيشن، يبقى مين؟ force. تبقى مين يا ولاد؟ force. يبقى نكتب هنا في number 1 force. طيب number 2 it is a force that is exerted when objects rub against each other. شايفين كلمة rub دي معناها ايه؟ friction احتكاك. rub يعني friction. Question number 3 it is a force that slows down the motion of moving object. أنهي force بتعمل slow down بتقلل الحركة بتاعت الأوبجكت؟ برضو friction. Number 4 a man-made object that is launched into orbit in the space using a rocket. الإنسان هنا
اوكي عمل حاجة، الحاجة دي بتكون في السبيس. اوكي يعني ما يعني ايه، حاجة كده شبه الروكت، يعني بتتحط في السبيس عن طريق الروكت. مين؟ ايوه الساتلايت. ساتلايت يعني ايه ساتلايت؟ يعني الاقمار الصناعية بنحطها على صاروخ ويخرج الصاروخ بره الارث ويبقى في السبيس ويروح حاطط الايه الساتلايت في مكانه. طيب question number 5 complete the following. complete the following. Number 1, when you sit down on a chair there are two forces that applied to you, which are what force of gravity and what force of the chair. لما انت تيجي تقعد على التشير بيبقى فيه two forces. التو forces دول بيأثروا عليك. force A بتاعت الجرافيتي، الجرافيتي بتبقى انهي force؟ pull force. pull force. لكن الجرافيتي بتاعت التشير بتبقى ايه؟ pushing. pushing. الكورس بيعمل لك push. okay. Number 2, the toy placed on a table doesn't move due to the effect of two A forces acting on it. لما تكون حاطط كده لعبة على ترابيزة والترابيزة دي doesn't move. doesn't move مادام doesn't move يبقى الفورسز بتاعتها هتبقى ايه؟ balanced. balanced. balanced force. okay. Number 3, when you lift up an object from the ground there are two forces acting on it, which are what force of your hand and what force of the gravity. your hand هتبقى what force؟ pulling force. pulling force. والجرافيتي هتبقى برضو pulling force، بس الجرافيتي هتبقى pulling towards the center pulling down، لكن your hand هتبقى pulling up. okay. طيب number 4, the speed of a moving ball on the ground decreases gradually until it stops due to the effect of what force. يعني هنا السرعة بتاعت كرة متحركة على الأرض بتقل تدريجيا لغاية ما بتقف نتيجة لتأثير أنهي قوة؟ إيه هي الفورس اللي بتعمل slow down للموشن؟ yes friction force. friction force. تمام كده خلصنا page 13. تعالوا بقى نشوف page 14 يا ولاد. number 5 anybody moves when pushing force or what force is larger than the A force. أي جسم بيتحرك لما تكون قوة الدفع اللي هي pushing force أو أنهي force، بدل هنا قلنا pushing يبقى هنا إيه؟ pulling. pulling is larger than the A force. لازم تبقى أكبر من إيه؟ الفريكشن. لازم تبقى أكبر منين؟ من الفريكشن force. صح كده؟ number 6, when you throw a ball up in the air it starts to fall down again towards the ground due to the effect of pulling force of what. أي حاجة بتنزل لتحت أوكي لازم تكون تحت تأثير إيه؟ تحت تأثير gravity. gravity. number 7, a moving car is affected by the what force of both air and road which act in the A direction of the car movement. أي عربية ماشية في الهواء لازم مع الهواء بتعمل إيه؟ friction. friction. برافو. طيب والفريكشن دي بتبقى في أنهي direction؟ opposite direction، يعني في الاتجاه المعاكس لحركة الإيه؟ الأوبجكت اللي عندي. question number 6 عندي بيقولي give reason for when your toy car crashes into a wall it will stop moving. لما العربية بتخبط في حيطة هتقف. ليه بقى؟ ليه؟ هقوله because the force of the wall is the same amount of the force of the car. صح كده؟ الفورس بتاعت الوول هتبقى the same amount of the pushing force of the car. الاتنين قد بعض
هيوقفوا بعض. Number 2. If you push a pen on the table, it moves for a certain distance till it stops. لو انت هدفت كده قلم لفوق هيفضل ماشي شوية لغاية ما يقف. ليه؟ نتيجة لإيه؟ بالظبط نتيجة للفريكشن فورس. يبقى أقوله كده due to the friction force, due to the friction force which is in opposite direction للmotion. Question number 3. When you stop pedaling during the movement of your bicycle, it slows down until it stops. لو انت وقفت البدال وانت ماشي بالعجلة بتاعتك، العجلة هتفضل تقل سرعتها لغاية ما تقف. نتيجة لإيه؟ برافو عليكوا due to برضو إيه؟ the friction force. due to the friction force. تمام؟ any friction force between the car, the bicycle, and the ground. Number 4. A satellite can keep traveling in space at the same speed for hundreds of years. الساتلايت ممكن إن هو يحافظ على سرعته في الفضاء أوكي زي ما هي من غير أي نقصان يعني مئات السنين. ليه بقى؟ عشان في السبيس there is no what? Because the space there is no air and no friction force. مفيش friction force تعمل slow down لمين؟ للسبيد بتاعة الساتلايت. Question number 7. What happens if you let your toy out of your hand؟ لو انت سبت اللعبة بتاعتك من ايدك ايه اللي هيحصل لها؟ هتبقى it falls down، هتنزل لتحت due to the gravity, due to the pulling force of the gravity. Number 2. You kick a football with your leg. انت شط كورتك برجليك ايه اللي هيحصل؟ هتبقى move for a distance until it stop due to the friction force. هتمشي شوية وبعد كده هتقف نتيجة للفريكشن force. Number 3. An object moves with a certain speed in the space. Object ماشي بسرعة معينة في السبيس. بدل قال space no air no friction فهيحصل له ايه؟ it keep moving. it will keep moving. هيفضل ماشي. تمام؟ احنا كده خلصنا page 14. Question number 8. Question number 8 يا ولاد. هنا بيقول لي look at the figure، يعني هبص هنا للفيجر اللي قدامي ده وبعد كده I will choose the correct answer. The forces that act on the basketball in this figure are. ده basketball اهي. ايه الفورس اللي هي بتأثر على الباسكتبول؟ Number 1. pushing force of both gravity and the player hand. طبعا الجرافيتي أصلا ما هياش pushing force فدي هتعتبر wrong. okay. pulling force of both gravity and the player hand. هو هنا البلاير هاند اوكي مش هيعملها pulling، مش هيشدها ناحيته. تمام يبقى برضو دي wrong. Number C. pushing force of gravity and pulling force of the player hand. هو هنا قالب، يعني المفروض الجرافيتي هي اللي تبقى pulling وده موجود بقى في نمبر كام؟ نمبر دي. نمبر دي هي هتبقى wrong. سوري هي اللي هتبقى صح اهي كده عشان الجرافيتي بتبقى pulling اوكي لكن الهاند player هتبقى pushing. Question number 2. The basketball will fall down on the ground due to the A that acts on it. هنا الكورة بتاعت الباسكت هتنزل تحت على الأرض نتيجة تأثير ايه بقى؟ Number A pushing force of gravity. احنا قلنا الجرافيتي مش pushing يبقى ايه؟ wrong. Number B pulling force of gravity. دي صح. Number C friction force of air. No. friction force of ground. لا يبقى أنا عندي هنا pulling force. طيب تعالوا بقى نشوف question number 9.
بيقول لي هنا ايه، عندي pictures وعايزني في كل واحدة اقول اذا كانت balanced ولا not balanced. اوكي. number 1 launching a rocket. launching a rocket يعني انا لما بطلع روكت فوق وبيتحرك، يبقى دام بيتحرك تبقى ايه، unbalanced. a book on a table. البوك على التيبل ما بيتحركش، مادام doesn't move يبقى دي اسمها balanced. a seesaw دي كده المرجحة، ده seesaw مادام بتتحرك تبقى ايه، unbalanced. اوكي كده يا ولاد وصلنا لنهاية حل exercise 3. اوكي exercise 3 في المعاصر. ويا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو. يا ريت تذاكروا الأسئلة مرة و2 علشان تعرفوا تحلوها لوحدكم بعد ما بتفهموها طبعا. ويا ريت كده بعد ما نخلص الشرح يا أولاد نعمل لايك للفيديو، سبسكرايب وكومنت جميل منكم، وأشوفكم على خير و lesson 4 بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.